يا لطيف شو بخلع، لك مالهم قد الحمل، ليش لحتى يغصبوا الناس ويجرجروهم من بيتهم؟ اما صحيح انهم بخلوا وما عندهم ذوق. يمينا من سيرتهم. هلا قلتي لي اجيتي لعندي، شو كان بدك مني؟ اجيت اعطيك ال100 ليرة، اجت الدرس الاول لسهام. هاتيها بسرعة لأقوم حلقها من الدفتر. ليش انت مسجلتيها؟ طبعا مشان ما انساها، بعدين بتروح علي. لك ما بتعرفي لك مطرمخ هالمثل شو بيقول؟ شو بيقول؟ كل سر إذا جاوز الاثنين شاع، وكل أمر إن لم يدون بالقرطاس والقلم ضاع. هاتي هاتي ال100. تفضلي، وقومي قوام شطبيها قبل ما تنسي وتسجليها علي مرة ثانية. معلوم. خبرني اجت الرزق. بدك بدك ما بدك، قلبي مش لعبة بيدك، كأنك على جهازي ناوي، قولي لي وجه ردك وجه ردك وجه ردك. لنشوف هالمخلوقة شو صار فيها. ايوه الو. بعد حمى ما اغلظه، وبعدين معه هاد طولان. مرحبا مدام هنا. ولي سودا عم تتخانقي مع جوزك؟ يا سودا اذا بتتخانقي وما تضيضي يا سودا. بحكي معه على اللاسلكي بلكي ما بيلقط وبيطلع لي. تيك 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 تيك. الو. ايوه. تاكسي المحبة. تاكسي المحبة والغرام والعشق والهيام. مري يا مدام. ايه تضرب ما اغلظك. شايف لهلا ما صار شيء، القيامة ما قامت. معقولة تكون ما غسلته؟ ايه معقول. لا لا لا، طيب معقول تكون غسلته وما انتبهت؟ معقولة؟ لا. طيب معقولة تكون غسلته وانتبهت وما ساوت شيء؟ وليه إذا هيك؟ لا، معنا وقت من هون لساعة ينجلي الموقف. وقفتي؟ دوري دوري، بعت لك حمى دوري. الو الو، اهلين هنا. طمنيني شو الاخبار مها؟ على حطة ايدك. طيب بسيطة ان شاء الله على خير. ما بدك تنفذي اللي اتفقنا عليه؟ ايه ايه طمني، حكيت لجميل ووافق يجي معي. بس لا تتاخروا من شان الله، رح حابسه حالي باوضه النوم. لا ما رح نتاخر، جميل هلا نايم واول ما يفيق بنيجي لعندك. ما بدي وصيكي، بدي القصة تفرط اليوم. قولي ان شاء الله، رح اعمل كل جهدي. هنا مشان اذا نعيم ضايقك بشي كلمتين لا تزعلي وتتركينا وتروحوا، استحمليه مشان خاطري. تكرم عينك رح اتحمله عقد ما بقدر، مثل ما بتقول ام كلثوم انما للصبر حدود. عم انتظركم.